حلقتنا النهارده هو الذوق. الذوق يا جماعه، هو كم واحد فينا قبل كده اتعرض لموقف في الاخر خالص اتضايق من الواحد اللي قدامه مش ذوق، فحس ان هو انا لو كنت مكان الراجل او الست دي انا كنت اتعاملت بذوق؟ هما بيتعاملوا معايا كناكه كده ليه؟ صح. طب وانت لما اتعاملت كده قررت انك مش هتعمل بذوق؟ محدش يستاهل، ولا انا هتعمل كده كده بذوق عشان دي اخرين؟ وكم مره واحد قال لك يا عم بقى ده الطيبه دي هبل، عم مركن على جنب، المشكله ده بيحصل؟ طب وكم مره انت صدقت الناس دي؟ كم مره انت عملت اللي هم قالوا لك عليه مش اللي انت حاسس؟ هو حد قال ان الانسان او حد فينا كامل غير ربنا؟ ليه الناس بتتعامل بتناكه؟ ليه الناس مش واخده الحاجه ببساطه؟ ليه كل حاجه فيها تعقيد وفيها بس جواك عشان ما تدوش نفسك باللي حواليك؟ سؤال غريب صح؟ انا نفسي مش عارفه في خالص، انت هتختاره ولا هتعمل باللي انت عايزه؟